اهلا البنات، السلام، شنو احوالكم؟ جيتكم فيديو جديد. قمت الصباح هكا شي حاجة بنينه وحلوه وتفكرني بتونس واجواء تونس وباب الخضراء، واللي هي عملت الدرع باللوز والشاميه والزبده. شنو نستحقوا؟ نستحقوا 3 مغارف درع، 3 مغارف سكر، نص لتر حليب، 2 مغارف زهر، شوية لوز مرحي والزبده والشاميه. خليت شامية الفستق لهنا، تحبوها شامية normale، شامية اللوز، يرجع لكم نتوما. ناخذ الكسرونه نتاعنا، نضيفوا فيها الحليب باش نضيفوا عليها 3 مغارف الدرع. راني الدرع لهنا مغربلته، معناها راني مصفيته الدرع صافي وجو احلى جو. باش نضيف عليهم توا 3 مغارف السكر. عرفتوا الدراع هذيك اكل نتاع الباب الخضراء اللي يعرف هذاك هكاك، شتيت الجو هذاك عملت والله، قلت والله وجايب بنا بنا ابن حتى منه هو. الله اعلم عليهم هما يعملوه بالماء، انا عملته بالحليب. لهنا خلطت كل شيء، حليت الدراع نتاعي بالكدا وباش نبدا نطيبه فوق الغاز على نار هادية. وقعدانك واش تصوري يا حنا دوري، هاي دوري، وقعدانك واش تصوري يا حنا دوري. وتوا في المرحلة هذه باش يبدا يخثار معايا، باش نضيف الزهر، المغرفتين الزهر. لهنا ما نجمتش يد نحرك يد هكا، ولهنا معايا ça y est باش نحطو في الصحافي هاكا كيما وريتكم. حطيتو جاتني زوز صحافي كبار ما همش صغار. باش نضيف الزبدة نتاعي هكا نتاع حوالي مغرفه صغيرة كيكا à peu près deux coupes هكا، قصهم deux coupes صغار وحط واحدة منا وواحدة منا. وباش نضيف اللوز نتاعي وباش نضيف الشامية. والله قلت لهنا كان جا عندي زاد الهريسه راني ضفت الهريسه الحلوة كان جات عندي. وكملنا حطينا اللوز، تو باش نضيفو الشامية، بنزيد الواحد تزيين يرجع حسب رغبتكم نتوما، يرجع لكم نتوما. لهنا عملت باللي عندي وباللي اشتهيتو عينا. ولهنا باش نزيد نزينها بشوية لوز هكايا، وكما قلت لكم يرجع لكم نتوما. انا حبيتها هكا، عملتها باللي عندي وبالافكار اللي جات في راسي. وهذه هي الصحافينه نتاع اليوم نتاع الدراع، وان شاء الله يعجبكم. وما تنسيوش بالله جربوها وقولوا لي في les commentaires واعطيوني اقتراحاتكم كان اللي يحب نطيب له حاجة. وهذا هو كان فيديونا لليوم، وان شاء الله يعجبكم. سلام البنات.